Bonjour خياتي، صباح الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. انا راني الحمد لله. اليوم حبيت ن partager معكم يعني مقتطفات من la journée تاعي كيفاش جوزتها، لان حبيت نشارك معكم يعني هذه الفكرة بالنسبة اللي يحبوا ال flan بال biscuit ولا اي بسكوي يكون عندكم. انا لهنا حضرت يعني flan عادي برك، زدت له bien sûr الكاكاو والنسكافيه. روحوا ضربوا طله كيفاش حضرتوه في الفيديو اللي فات، وزينتو بقطع الشوكولا. لهنا كانت متوفرة عندي هاد الشوكولا، وانتم استعملوا اي شوكولا تحبوا، ديروا les pépites، تحبوا ديروا chocolat en poudre، نتوما اللي متوفرة عندكم في البيت. لهنا برك كي تكملوا تكبوا تفرغوا يعني ال flan تاعكم في les verrines، غطسوا هذوك البسكوي، فتوه شوية وبداو تغطسوا فيه غير بشوية بالمغرف، هكا يتشرب لكم وتجيكم يعني تحلية هايلة. جربوها وان شاء الله راح تعجبكم. كما قلت لكم لهنا تقدروا تستعملوه اذا حبيتوا ديروه في سنيوه كبيرة، ديروه وستفوا له من فوق البسكوي، اغطسوه غير بشوية، هكا راح يتشمخ هذاك البسكوي ويجيكم goût بزاف هايل. ان شاء الله تعجبكم هذه الفكرة. كما قلت لكم لهنا شاركت معكم يعني غير مقتطفات خفاف خفاف، وان شاء الله تعجبكم هاد la vidéo. Bien sûr خليلو des commentaires. لهنا شيكولا قضينا عليها نهار عيد المرأة، نهار جاوني دارنا ودار شيخي، جوزنا journée بزاف هايلة. ولا هنا كنت طيبت الحميصه تاعي، وباش كي نجي راح نطيب تجيني ساهله، نجبد directement خبيتها في هاد les sachets ندسها في congélateur. نهار راهو بزاف شباب، راهي الشميسه دايرة حاله، غير profitez وخرجوا. ولهنا كنت غسلت تاع les épices تاوعي، يعني هادوك العلب اللي جايين بالزجاج غسلتهم، مع الاخير رشيتهم بشوية بيكربونات وخل باش يبقاو يلمعوا هكا. انا عندي لهنا هاد ال porte-épices، عندي لهنا المرفع تاعهم جاي en bois. هذا الحطب بزاف حساس، ماذا بكم تنشفوه مليح. الا كنت عندكم espace فيه شميسه خلوه في الشميسه باش ينشف مليح، الا ما كاش ديروه قدام الفرنو كيما انا راني دايراتو لهنا ينشف لكم ليه ليه، parce que ال bois لهنا لو كان يبقى مشمخ راح يتنفخ وتفسد لكم يفسد لكم هاد المرفع، وعلاش يروح خسارة. نشفوه برك مليح. والفطور تاعنا كان لهنا قمح ولا شرشم، كل منطقة كيفاش يسميوه. لهنا يحب هو الكمون بزاف والحميصه، كاين اللي يديروا له الفول. انا لهنا درته غير بالحميصه وجا بزاف بنين. نزلنا مع التنظيم ثاني. لهنا كنت نقيت شلاضه نتاعي، غسلتها مليح، درت لها شوية نتاع خل وشوية نتاع سكر باش تعاود تحيالي. Après شللتها وخليتها تقطر يعني في الكسكاس تاعها، ومن بعد خبيتها في هاد la boîte. كي تجي حنستعملها نجبدها نلقاها منقيه وكلش، تخبيها في الثلاجة تاعك. Mais وشنو ديريها في يعني في porte-manger تكون تغلق لك برك مليح وتخبيها وتستعمليها. بالنسبة للبنات اللي يحبوا التنظيم، لهنا شاركت معكم يعني هاد الطريقة كيفاش تنظمي les châles تاوعك في هادو les cintres اللي راهم كاينين partout. انا لهنا شريت الصغير 50000 واللي كبير عليه يدير 70000، يعني بزاف ساعدني هذا. تحطيه فيه les châles تاوعك، ما تبقايش تحوسي وراو ال châle ال bleu وراو ال châle noir، ما لقيتش ال châle ال rouge. لهنا تلقايهم كامل قدامك، يعني ما تحيري ما والو. En plus انا هذا جاني ساهل parce que طويتو حطيته في la valise تاعي كي كنت لايم في الجهاز، يعني طريقه بزاف pratique. راح نشارك معكم طريقه اخرى بالنسبة اللي ماشي متوفر عندهم هاد le cintre. تجيبي علبة كيما هادي normal، علبة تاع souliers ولا كيما حبيتي نتيا، وتنظمي فيها les châles تاعك ويجوك ساهلين في الخزانة. هذه طريقه تاع تنظيم، يعني هكا تدوريهم وتخليهم في هاد العلبة وتخبيها في الخزانة ولا في les tiroirs انتي وين راكي حابة ديري هاد les châles تاعك، يعني طريقه سهلة. Sinon تحبوا تستعملوا هادوك السليلات اللي جايين en bois ولا اي علبة عندك تقدري تنظمي فيها les châles تاعك كيما حبيتو. ان شاء الله تعجبكم طريقتي في التنظيم تاع les châles. الا حبيتوا حاجة واحدة اخرى خلوها لي في les commentaires، ان شاء الله نحن نلبي الرغبة تاعكم. شوفوا الطريقة جات بزاف سهلة ومنظمة وما كلفتكمش يعني حوايج بزاف، juste une boîte نتاع souliers ولا كاش حاجة تنظموا فيها les châles تاعكم وما يديش l'espace. Même يكونوا عندكم les châles بزاف، خلوا علبة يكونوا فيها les châles نتاع الصيف وعلبة يكونوا فيها les châles نتاع الشتاء، هكا باش تنظموا رواحكم. وفي الاخير نقول لكم ما تنسونيش ب les likes ب les j'aime bien sûr حبوباتي، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Bye bye.